بسم الله الرحمن الرحيم، ان شاء الله عيدكم مبروك، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. بسم الله الرحمن الرحيم ومرحبا بكم الناس الكل، كيف ما العادة فيديو جديد وموضوع جديد. ليلة ماسطة نمسعوا بها بالنا، نحكيو شوية على سان داونز، نحكيو شوية على الكلام اللي قالو الكنزاري، المدة اللي توا عداها مع الاسبيرونس قبل المباراة نتاع غدوة، كيف كيف زاد ليلة ماسطة شوية قبل ماتش غدوة باش نحكيو على ماتش غدوة، شنو فما شنو ما فماش، المدة اللي عداها الكنزاري مع الاسبيرونس، شنو اللي عملو شنو اللي ما عملوش. حبيت نبعد أكثر ما يمكن وما حبيتش إني نحكي على كل حاجة يعملها، على كل حاجة يقولها، على كل تصريح يخرج، لا بالعكس حبيت نحاول أكثر ما يمكن إني الأجواء هي راكحة والحمد لله. Mais pour le moment باش نزيدو نكملو نركزو اكثر على المباراة نتاعنا، كان مباراة ذهاب كان مباراة اياب، لا تقول لي لا championnat لا كاس لا بطولة لا première، سامحوني لا première place لا deuxième place. من الاخر انا كي نجي نشوف شنو اللي نرقى، انا خويا عندي غدوة ماتش صعيب، ماتش قدام فريق يعرف اش معناها الاسبيرونس، يخاف من الاسبيرونس، يخاف من الالقاب نتاعو، ال expérience نتاعو، الجمهور نتاعو. يفولي شفنا عمناول شنو اللي صار، surtout في التنقلات الكبيرة اللي صارت من الجمهور نتاع الاسبيرونس، والسنة زاده كيف كيف. انا كي نجي نشوف نلقى فريق يدخل خويا الجمهور نتاعو بلاش لل terrain باش يلعب قدام الاسبيرونس، وقال لك ماهيش كيف بتافريل هذايا، على خاطر قاعدين نلعبوا قدام فريق اسمه الترجي الرياضي التونسي. تعرف بلي الفريق كيما نقولوا نحن مهما كانت قوته، مهما حكيوا عليه، مهما كانت القيمة التسويقية نتاعو اللي هي اكبر من الاسبيرونس، راه كل واحد خويا يعرف اش معناه اسم الترجي الرياضي التونسي. غاديك اختار وقت bien sûr صعيب وصعيب على الفرق الكل اللي تعمل تنقلات surtout لافريقيا. انا كي نجي تشوف شنو اللي نلقى من شيره، تعرف كاردوزو مراني الجمعية نتاعك، تعرف الخطط نتاعو، يعرف الملاعبيه نتاعك، بدا معاهم في التحضيرات نتاع الموسم الحالي معناها في الصيف، يعرف l'attaquant ات، يعرف ال défenseur ات، يعرف ال gardien ات. donc الجو نتاع الاسبيرونس الموسم هذايا يعرفوا كاردوزو، والترجي الرياضي التونسي تعرف كاردوزو بالكدا بالكدا بالمباريات الودية، والادارة نتاع الترجي الرياضي التونسي قاعدة تخمم باش انها تقيد المدرب البرتغالي، ونقاط الضعف نتاع المدرب الادارة نتاع الترجي الرياضي التونسي والمدرب في حد ذاته ماهر الكنزاري normalement وصلت له معلومات عليهم. يعني كي نجي نشوف نلقى باللي هي مباراة باش تكون اقرب شوية من المباريات الاخرين. علاش؟ على خاطر زوز خصوم المدربين نتاعهم يعرفوا بعضهم ويعرفوا بعضهم درجه كبيرة زاده، يعني bien sûr نقاط الضعف نوعا ما باش تقل، نقاط القوة زاده كيف كيف. معناها انا كي نجي نشوف شنو اللي نلقى tout simplement مباراة باش تكون صعيبة على سان داونز، على الاسبيرونس. الاسبيرونس كيف ما كل مباراة، كيما كل مباراة في دوري ابطال افريقيا الموسم اللي فات ولا الموسم اللي قبله ولا الموسم هذايا، انا خويا نلعب قدام فريق كبير ولا صغير، يقعد ديما فريق موجود في افريقيا واسمه ماميلودي سان داونز، القيمة التسويقية نتاعو قوية ويحكيو عليه، وعنده كره مزيانه وعنده تكنيك مزيانه برشا في التخريج نتاع الكره. فريق ربحته عام ما ربحتوش مرتين وثلاثة واربعة، حتى لو كان ربحته مرتين وثلاثة واربعة باش يقعد ديما فريق بوجه جديد وبنسخه جديدة. الاسبيرونس عمناول مش الاسبيرونس السنة، والاسبيرونس وت عمناول مش الاسبيرونس عمناول. يعني انا كي نجي نشوف نفس اللي انت تطبقه على روحك نفس اللي انت تطبقه على جمعيات الاخرين. يعني سان داونز عمناول ماهيش سان داونز السنة. انا اللي نراه من سان داونز الحق نتاع ربي لو كان تجيبوا مدرب قوي، مدرب يعرف كيفاش يقفل الهجمة نتاعو ويسجل، اكد لكم باللي سان داونز تهز دوري ابطال افريقيا على الاقل عامين ورا بعضهم. علاش؟ على خاطر سان داونز من ناحية الفرجة الكروية موجودة، من ناحية ال technique de jeu موجودة، القيمة التسويقية نتاع الفريق سامحوني نقصد البنية التحتية الاقتصادية نتاع الفريق موجودة. يعني فريق ماهوش ناقص كان من الناحية الفنية كان من الناحية المالية، يعني فريق ناقص كونتي باش انه يقفل الهجمة نتاعو ويسجل. نرجع شوية توا للجو نتاعنا، نجمو توا نقولوا باللي groupe كاملة وذاك هو ال plus important، groupe كاملة حاضر. رودريغو رودريغيز والحمد لله يا ربي سيدي تخلي ال groupe. ان شاء الله خويا التحضير البدني اللي صار له بعد الاصابة ان شاء الله يكون ناجح، ان شاء الله يكون ما يخليهش ياخذ وقت برشا باش انه يدخل في المباريات ويسجل، يدخل في المباريات مع ال groupe كيما اللي شفناه bien sûr مع كاردوزو. يفولي نحتاجوا له، نحتاجوا للجمري، نحتاجوا لدياكيتي، نحتاجوا خويا l'attaquant de pointe. بالنسبة لي انا مهاجم وهمي ما تتعدليش وما تعجبنيش. علاش؟ على خاطر اذا كان باش تلعب بالمهاجم الوهمي كان بالبليلي ولا ساس ولا مكوينه ولا اللي هو، لازمك تعرف كيفاش تلعب بها الطريقة ذي، خاطر طريقه ماهيش سهلة، طريقه صحيح باش تلعب على défenseur ات وتدخلهم بعضهم وتقلقهم صحيح، mais لازمها حاجة صحيحه، لازمها حاجة قوية باش انك تنجح لك الطريقة ذيك. مش باش تنجح لك، فما برشا حاجات ما ينجمش يعملهم لا البليلي لا مكوينه لا ساس لا حتى واحد، يعملهم لك خويا رودريغو، يعملهم لك خويا الجبري، يعملهم لك خويا اي neuf. نقطة برجع للسطر. به ال groupe كامل رجع، هذاك هو اللي لازم يصير. محمد امين توغاي. بالنسبة للمحور الدفاعي لحد الان مازلنا ماناش عارفين، mais اللي حكيت. حكيت عليه وبرحت عليه بلي نتمنى بلي حمزة جلاصي تكيهولي على جنب. خويا راه حمزة جلاصي تفرجت فيه انا مع كاردوزو وتفرجت فيه زاد كيف كيف مع ريجي، يعني انا توا مانيش نشوف حمزة جلاصي جديد مع ماهر الكنزاري. توا نقفل كلامي ونقول باللي مباراة باش تكون صعيبة عزوز فرق، مباراة ما لازمناش نستهلوها، مباراة ما عادش انك تقعد تخمم اللي انا راني ماشي جنوب افريقيا يعطيني نخرج بال nul. هاي كي تضرب لك خويا لهنا تعطيك 1-0، واش عملنا وقتها وجا مليح. انت خويا كي باش تلعب خويا على الربح، التحفظ الزايد راك ما عندك ما تربح بيه. راهو خويا اللي يحب يدافع راهو يهاجم، واللي يحب خويا يامن النتيجة نتاعو يزيد النتيجة نتاعو، اذا كان bien sûr عنده des qualités، ونحن l'Espérance عندنا des qualités صحاح. donc توا برجع للستار، مباراتنا خويا ان شاء الله تكون ماشية في الصحيح، ان شاء الله مباراتنا نعرفوا كيفاش ناخذوها، نعرفوا كيفاش نتعاملوا مع الخصم، نعرفوا المدرب، نعرفوا الجو، نعرفوا l'expérience نتاع سان داونز. نحن ماناش خير منهم وهما ماهمش خير منا. نقطة وارجع للستار.